السلام عليكم الاخوه الكرام. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا الكماله ديال داك الكايت شارج اللي درنا في الاول، ودرنا غرافسات رجعناهم ليزيكواسيون، ودابا غادي نشوفوا البروغرام لادر. كما كتلاحظوا هذا هو الغرافسات ديالنا، غادي نحولوه للبروغرام لادر. اول حاجه نمشيو او بي ان، دابا ندخلو لي زونطري و سورتي. عندي دي سي يغريك زيرو، عندي اس ان، عندي اس دو، اس تروا، اس كات، اس سانك، عندي تي ار ان، تي ار دو، les transitions, TR3, TR4 et TR5. دابا درنا هاد لي ترانزيسيون، دابا ندوزو لي زيتاب. وعندي بي اس اللي هي ام 0.0، وعندي x1 x2 x3 x4 x5 x6 اللي هما هاد لي زيتاب هاد. عاد من بعد عندي لي زاكسيون اللي هما ا بليس اللي هما ا 0.0، عندي ا موان، عندي بي بلس et بي موان. نديرو انجستري، نبداو لي ترانزيسيون. نبداو بالترانزيسيون 1. في الترانزيسيون 1 الا بغيناها تكون اكتيف خص يكون اكس 1 اكتيف et DCY active. اش كنديرو X ها، غادي نديرو DCY اللي غادي تعطيني ترانزيسيون ا. دابا غادي نبقاو معاهم ترانزيسيون من ترانزيسيون 1 et 2 et 3 et 4 et 5. عندنا ترانزيسيون 2 كتقول لينا خص يكون x2 اكتيف و الاس 1 اللي غادي تعطينا ترانزيسيون 2. هانتوما كما غتلاحظوا، يعني باش الا بغينا هادي ترانزيسيون 2 خص يكون هذا اكتيف. يعني فاش كتكون اكتيف هذه وفنوطاو على اس 1، يعني الكابتور كيوصل ل اس 1 وكتكون اكتيف ايتاب 2، اوتوماتيكمون الترانزيسيون 2 اكتيف. كذلك عندي ترانزيسيون 3 اللي هي عندي x3 وعندي s3 اللي غادي تعطيني ترانزيسيون 3.
ترانزيسيون 4 شنو كتعطيني؟ كتعطيني اكس 4 اي اس 5. هنا ترانزيسيون 5 شنو كتعطيني باش تاكتيفا؟ خص يكون 5 اكتيف و 6 اكتيف، عاد من بعد الكابتور كيكون في اس 4 وفي الاس 2 عاد باش كتكون ترانزيسيون اكتيف. يعني هنا شنو؟ هنا غادي نديرو اكس 5 خصها تكون اكتيف مع الاكس 6 وعندنا الاس 4 والاس 2 باش تعطينا ترانزيسيون 5 اكتيف. مفهومة؟ يعني خص يكون هادو كلهم اكتيف، عاد يمكن ليا عاد يمكن ان تكون هاد ترانزيسيون 5 اكتيف. الا ما كانش شي واحد فيهم ما غاديش تخدم داكشي باش السيري ماشي بحال الباراليل. غادي نلاحظوا الباراليل في لي زيتاب. داكور، دابا ندوزو لي زيتاب. اكس 1 ايتاب انيسيال، عندي ايتاب انيسيال يعني خصها تكون بي اس فيرمي. هادي نكليكو على هنا في الجنب باش يكون بليس بارايل، وخصها تكون ترانزيسيون 5 اكتيف. هنا بي اس بروميير سيكوريزاسيون. هنا شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا اكس 1. هنا قلنا بانه خص تكون ترانزيسيون 5 اكتيف. هنا قلنا بان ترانزيسيون 1 ديزاكتيفيا، وعندنا المانتيان اكس 1. كما كتلاحظوا هنا اكس 1 ديما المانتيان اكس 1 اكس 1. هنا ترانزيسيون يعني باش تكون هادي اكتيف اش كيقولنا الشرط ديال ليطاب؟ بان خصها الترانزيسيون تكون ديزاكتيفيا، وعندنا هاد الترانزيسيون اكتيف. يعني هادي تكون فيرمي، هادي تكون اوفر، عندنا بي اس حتى هي فيرمي. دابا ندوزو ليطاب 2. في ليطاب 2 عندي باش تكون اكتيف ليطاب 2 خص ترانزيسيون 1 تكون اكتيف و ترانزيسيون 2 ديزاكتيفيا. هنا قلنا ترانزيسيون 1 عندي هنا ترانزيسيون 2 وعندي
x 2. L'équation je vais xn égale xn moins 1 transition n moins 1 plus x bar n plus 1 fois xn. يعني x2 égale هنا transition 2 moins 1 هي transition 1 هنا كتبقى transition 2 désactivée وهنا x2 يعني هي ديك ديال xn xn ندوزو l'étape 3 non عندي l'étape 3 تكون transition 2 active عندي transition 3 désactivée عندي x 3 maintien. نمشيو ل x4 هنا خص تكون transition 3 active هنا transition هنا transition 4 désactivée x4 هنا ال x5 تكون transition 4 activée ou transition 5 désactivée ou maintien. Devant, نمشيو les actions. Les actions عندي A بليس فوقاش كيكون يعني الفيران A بليس يعني الفيران كيخرج فاش كتكون هاد ليطاب 3 اكتيف يعني اكس 3 هنا اكس 3 ايكال ا بليس بسيطة يعني عاوتاني بي بليس فاش كتكون اكس 4 كتساوي بي بليس اكس 5 كتساوي بي موان اي اكس 6 كتساوي ا موان
وهنا في الاخر غادي نديرو بي اس كنمشيو سيمولاسيون. كما كتلاحظوا لي طاب انيسيال هي اكس ان. une fois كيو يعني البطو مارش دي سي ايكغيك هاهي دي اكتيفات ترانزيسيون ان او اكتيفي اكس دو. une fois باش يبان لنا هنا une fois نطلعو على اس ان غادي دوزنا لاكس 3. هاهي دي اكس 3 وفي نفس الوقت اكس 3 ايكال ا بلس هاهي. il faut نطلعو على اس 3 سي تاكتيفا اكس 4 و اكس 6 لي هما بي خرج الفيران بي بلس ويرجع لأ موان. هاهما إكس 4 و إكس 6 عندي أ موان و بي 10. هنا إن فوا نوطا على إس 5 هادي يدوزنا ليطاب 5. هاهي هادي ليطاب 5 إكس 5 إيكال بي موان. هنا شوف كيقول لي الشرط، كيقول لي إن فوا نوطا على يعني كيكون الكابتور يعني هذا الفيران بي موان كيرجع و الفيران أ موان كيرجع. هاد لي كابتور غادي يعطيوني بأنه هاد لي دو فيران رجعو. ترانزيسيون 5 غادي تاكتيفا هاهي اس 2 اس 4. حنا دزنا ايطاب انيسيال يعني واضحة هنا باش نشوفوها. هنا إن فوا نوطا لا دي سي كريك كيعطيني إكس 2. هاهي هادي كيما كتلاحظو ها إكس 2. هنا ترانزيسيون 1 ديزاكتيفيا. إن فوا هنا نوطا على اس 1 ترانزيسيون 2 غتاكتيفا. ترانزيسيون 2 غادي تاكتيفا غادي تحلها غادي ديزاكتيفا هاد اكس 2 وغادي دوزنا ليطاب اكس 3 حيت ترانزيسيون 2 اكتيف. حنا هادي نلاحظوها وكيبقى المانتيان خدام و ترانزيسيون 2 لا هي كديزاكتيفا اس 1. نتوما كما تلاحظوا اس 3 ها هو هاد اكس 4 اكتيف و الاكس 6 لي هما بي بليس و ا موان. هاهي لي بي بليس و ا موان. اون فوا
يعني S5 هاي S5 باش تلاحظوا هنا هاي ترانزيسيون S5 كتاكتيفا X5 والX6 اللي هي يعني X6 كتبقى تاكتيفا X5 اللي هي B موان. كما كتلاحظوا عندي هنا A موان و B موان، يعني إن فوا الإس 4 مع الإس 2 كيدوزنا ليطا إنيسيال. هي هادي ليطا إنيسيال أكتيف إكس 1. وكنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.